الو بنتي، خير شو في؟ ماما هذا جوزي الواطي طلع عم بيخونني. لا شو عم تحكي؟ والله لامسح فيه الشوارع والله. ماما بس انا ما عم بدق لك مشان هالموضوع، شيلينا من جوزي يلا، في موضوع اهم. أهم من هالموضوع؟ شو في يا بنت الصرماي شو؟ لو شايف اسم الله غالي عليك اعمل like واشتراك واكتب بحبك يا الله في التعليق. محتارة يا امي محتارة. هلا بتعرفي انا حامل، هلا الولد اللي ببطني الي ولا للمدام اللي عم بيخونني معه؟ بنتي حبيبتي تعي لعندي، بدي احكي معك بموضوع بيني وبينك، تعي ورح اجيب لك نوتيلا من شان تفهمي الموضوع على السوا، تعي حبيبتي. شو نوتيلا؟ يلا جاي ركض جاي. يلا تعي حبيبتي تعي. يلعن ابو اللي نفضك، شو انك غبية وطشمة وجحشة من يوم يومك جحشة. شو عم تستنوا؟ بيني وبينها، انا مو قلت لكم بيني وبينها شو الموضوع؟ شو بدكم بالموضوع؟